ناجي 38 سنة. ملي كنت صغير كنت نصلي منقص نصلي منقص، معناها حتى لين جات عام الثورة نجحت في الباك معناها وصارت الثورة والإسلاميين شدوا الحكم. قبل الثورة كما لعبت الكل معناها في المراهقة في الواحد كنا نسكروا نتكيفوا زطلة. أنا نلقى روحي الحلمة بتاعي تبدلت، ولات بلاد الشام، سوريا، الرقة، ما نعرفش أنا العراق، وليت معناه يستهويني هذاك أكثر من برشا حاجات أخرين. يستهوي هذاك هو معناه نسيت الموسيقى نسيت كل شيء، هذاك هو الطريق المستقيم بالنسبة لي أنا، وغاديك باش تحقق أنت أحلامك الكل دنيا وآخر. أول كونتاكت باش نمشي لسوريا ما كلمني ولد حومتي، أنا ديجا كنت كونتاكت مع فيسبوك ونسأل فيه معناه على الموضوع ده، قال لي باش توصل لهنا لازمك تخلط أولا لطرابلس اللي هي كانت وقت 2014 ولاية من ولايات داعش. معناها انا قطعت الحدود نلقى روحي محذيها بيت استنى فيا معناها تابعين نفس الخلية، قاسينا بيه مخذينا لاسطنبول. إن الله قوي عزيز، ومجالدة أعداء الله ووفقهم ومكنهم لتحقيق غايتهم. وإن أردتم موعود الله فجاهدوا في سبيل الله. درت في تركيا بعمل جو وتفرهد حتى لنهار جاتني قالت لي هاي سيد اليوم باش تخرج. وقت نذكر طلع معنا واحد جزيري دار لهجته جزيرية، وواحد من الجزيرة العربية جزراوي خط ما نقولوه سعودي. نحن غاديكا ركبنا في كار من غاديكا مش وصلنا، الكار تابع معناها تركيا، مش وصلنا على بلدة حدودية تركيا. مشينا ركبنا في الكار عادي، اهبطنا في الحدود، وصلونا لسور معناها حديد الأسلاك الشيكة، قالونا هاي صحيح طاو معناها تصرف، حطينا بكراتب ونجزنا نبوسوا في القاعة على خطر خلطنا للحلمة، خلطنا معناها للهدف متاعنا ووقتها. اوكي دون فار لورد سكول سكول راب جملة وتقول سيما باركور فخير. اوكي تعلمت من حياتي نعشر وما نولفش، تعلمت اكذب ما نصدقش ديريك تمنت نوفقش، تعلمت ما نمنش للطفلة للطفل، تعلمت نقوم بعد ما نطيح وحدي نشوف المشكلة دي حل. عمري ما حبيت انتظر امي واختي، ما حبيت اخواتي رجال وقفوا معايا في محنتي، اللي كرهوني وحفروني اللي في غيابي سبوني جدهم، امنيتي الوحيدة المتقبل للناس اللي نحبهم. مانيش سكيزو ما انا لا سكيزو فخاني، مانيش مريض ما انا لا مالادي، انا البروبليم اللي مرض قولوا سوليسيون، انا لو ماك اللي فات بعد اون ديبرسيون. كنت كلب في وسط برشا كلب في بيت صغير انوار صمبر ظلام ما فيهاش باب سال حابس، الكجمي بعروق والخانات كوتشيميا والريق اللي النفس ما تطيقو سحبوش لازم نفيقو. البلاصة هذي معناها من البلايص اللي نرتاح فيهم بالكدا، البحر والكالم يخليني ننسى برشا حاجات وننسى خاصة صوت الكرتوش معناها اللي مازال توا في وذني. أنا وقت اللي وصلت صارت ملحمة كوباني مع كردستان اللي كانت ملحمة قوية ياسر ومات فيها برشا من الدواعش معناها. جاونا يلموا في العباد شكون يحب يمشي شكون يحب يمشي، خاصة جدك اللي يحبوا يتخلصوا منهم زعما. قلت له أنا نمشي معناها نمشي طول، قلت له راني نمشي أنا ما يهمنيش. قالوا يركبونا في رانج روفر ومشينا معناها العباد الكل. بعد من رانج روفر طلعنا في لاند كروزر دخلت بينا على الصحراء، قعدونا في بلاصة كالعادة عندهم برشا المضافة هذيك تتسمى، قعدنا فيها زادة معناها نهير. نهار الثاني نحنا ماشيين طالعين الكوباني، يجي معناها قيادي تونسي من الغاديكا جاني للبيت تخلق، قال لي شبيك يا خويا، قال لي معناها قال لي تحب معناها تضحي بروحك انت من اول العباد شيمك فيهم، قال لي مركت كوباني ولا شنو، قال لي قداش عندك ملي جيت انت بشوية تصدم وتحارب وياه. معناها رجعت من بعد نلقى روحي ما نحاربوا لحد شيء، قاعدين نهار كامل حطونا في كل الأدعية ونتعلموا في السنة زعما. أنا ما عشتيش بالسنة، أنا نحب نتيري دربونا نتيري وياه، فلقيت روحي معناها كأنه ندور في الفارغ كل يوم نفس الحكاية تتعاود.
you